السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات الافريج فارماسي اسينشال تريننج. والحلقة النهاردة هنتكلم فيها عن الزغطة أو الفواق أو الهيكب اللي هي بتتميز بحركة تقلص في الحجاب الحاجز، وممكن إن هي بتضايق المريض بيها، او اللي هي جات له حتى بشكل مفاجئ، ممكن ان هو بيتضايق منها جدا، وممكن في بعض الاحيان ممكن تتسبب في اعراض خطيره. الهيكب ممكن بيبقى لها يعني ممكن مش معروف لها سبب، او ان هو ممكن بيبقى السبب بتاعها التقلص في الحجاب الحاجز. فعلى العموم ان هي ممكن بتتعالج بماده الميتيكلوبراميد او اي بروتون بامب انهبيتور. دي من الحاجات بتاعت الادويه، ان ياخد ميتيكلوبراميد، بياخد حبايه مثلا ميتيكلوبراميد او حبايه من اي بروتون بامب انهبيتور. دي بتساعد على ان هو يتخلص من الهيكب، وخصوصا لو كانت متكرره، يعني عمال على طول، يعني عدد مرات كتيره جدا ورا بعضها، وبيبتدي ان هو بيشتكي منها. ممكن مثلا في ناس بتقعد نص ساعه عندها الهيكب. ممكن بقى في وسائل تانية بالنسبة للناس اللي ما بتحبش انها تاخد ادوية. ممكن ان هو عن طريق ان هو يزود ثاني اكسيد الكربون، تركيز ثاني اكسيد الكربون بالدم، عن طريق ان هو بياخد النفس، ياخد النفس لحد الاخر ويكتمه اطول فترة ممكنة. الحكاية دي لما بيبقى فيه تخلص في الحجاب الحاجز، الحكاية دي بتعمل تمدد للحجاب الحاجز، وبالتالي بيبتدي ان هو التمدد ده يعمل له عمليه استطاله، والتقلص المفاجئ اللي حصل فيه يبتدي ان هو يروح. او ان هو يزود ثاني اكسيد الكربون بطريقه تانية، ان هو يتنفس في كيس، يعني يجيب كيس ورقي، يفضل طبعا ان هو يكون ورقي، وان هو يبتدي يحط فتحه الانف والفم فيه، ويبتدي ان هو يتنفس في هذا الكيس. الحكايه دي برضو بتبقى كويسه بالنسبة للتخلص من الزغط أو الهيكب. في بقى حاجة تانية، طبعا في ناس يعني في من الحاجات اللي هي المشهورة اللي هي إن هو يشرب شوية مية، إنما الأفضل منها إن هو يتغرغر بالمية. يتغرغر بالمية الأول قبل ما يشربها، لأن هذه الغرغرة بتعمل تنشيط للعصب الحاير، وبالتالي بتقضي على الزغط. ممكن هو برضو على بنفس الآلية دهيت اللي هي تنشيط العصب الحاير، ممكن هو يبلع حتة عيش ناشفة أو قطعة من الخبز الجاف، أو إن هو يبلع شوية تلج مجروش، برضو بتأدي لنفس الغرض، وهو تنشيط العصب الحاير. في مرة برضو في من الحاجات الجديرة بالذكر من الطب الشعبي، ودي حصلت في اليابان، ولقوا ليها يعني نتيجة كويسة جدا، وهو وضع نقطة من الخل في كل فتحة من فتحات الأنف. ده برضو بيعمل على تنشيط العصب الحاير. ده طب أنا شخصيا لما بيجي لي الزغطة بعمل إيه؟ بصراحة يعني الزغطة بما إنها تنشيط العصب الحاير بيخليها تروح، يبقى اذا هي ممكن ان هو يكون النتيجه بتاعتها هو تنشيط العصب الحاير. فانا دي بعتبرها تنشيط العصب الحاير، معنى كده تنشيط للامعاء. وده موضوع الهيكب ده بيحصل لي غالبا لما باجي اكل مثلا قرن شطه او حاجه، بيبتدي يحصل هيكب دي، بس انا بحافظ على الهيكب، ما بحاولش ان هي تروح بسرعه، لان ده انا بعتبره ان هو ده تنشيط للامعاء، اللي هو بقى باللهجه العلميه اللي هو تنشيط للعصب الحاير. فبيحصل تنشيط للامعاء، فبيحصل تنشيط للهضم، فده انا بعتبره كحاجه كويسه. لكن طبعا بالنسبه لو كان بعض الناس بيشتكوا من الموضوع ده وبيؤدي الى انقطاع النفس، يبقى ممكن ان هو يجرب اي حاجه من الحاجات اللي قلناها، سواء ان هو ياخد البريمبرين او اللي هو الميتيكلوبراميد، او ان هو ياخد اي حاجه من البروتون بامب انهبيتورز. ممكن ان هو يتنفس، يكتم النفس، بعد ما ياخد النفس يكتمه، او ان هو يتنفس في كيس ورقي، او ان هو ممكن يتغرغر بشويه ميه ويشربهم، او ان هو يبلع قطعه من الخبز الجاف، او ان هو
يبلع كمية من التلج المجروش، او ان هو ممكن ينقط نقطة خل في كل من فتحتي الانف. كل الحاجات دي بتبقى فعالة في التخلص من الزغطة او الفواق او الهيكب. وكده بخلص حالتنا النهارده، وسعدكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله.